عليكم خويا، تبارك الله عليكم وما شاء الله. جانا واحد الموتور وفيه واحد défaut، و défaut غريب غريب بزاف. كيدير واحد défaut، عرفتي؟ اجينا زيد زيد. جربنا السيديه ما فيها والو، شفنا ال soupape ما فيه والو، حلينا كربيراتور ما فيها والو. هو منين défaut؟ défaut بسيط هنايا. انتم سمعوا بعدا الصوت ديالو، غنخليوه هكاك وملي نصاوبوه عاد نقول لكم شنو هي. بسم الله. مرة يديماري مرة ما يديماريش. هو défaut بسيط. اجي اجي نحيدو هاد ال tuyau ديال الريح، ها هو. وهذا ولا يبو هذا كاع. بو عليه صاصو. نحيدو هذا. ها ال défaut منين اخوتي؟ شوف، ها نضربو هذا شي، ها شي هذا ديال الريح. اجينا هذا اللي كيخرج l'essence وهذا ديال الريح. ها انتم تشوفوا، هاو كيخرج l'essence. هو ال défaut كامل من هادي، وهذا راه حمقنا. وهذا هي المعلومة باش نعطيوها لكم اخوتي باش نتوما تستافدوا. démarrer اخي العزيز، démarrer. احنا حيدنا هذا، شتي؟ هو حيدنا هذا، هو امر، لكن هذا الى ردينا ما تسيريش. غير نرجعوا هذا خوتي راه غادي يولي يسكت، يولي فيه ال défaut. شتي؟ هو رجعنا هذا او ولا فيه ال défaut. هي كيتسمى ال défaut عندنا خوتي من هاد ال membrane. ان شاء الله غادي ندوزو له direct وغيمشي به حتى يشري ان شاء الله هاد ال membrane. هذا هو اللي كاين اخوتي. هذه هي المعلومة باش ان شاء الله يستافد. على بركة الله خير.